السلام عليكم حبابي الصيادين، ان شاء الله تكونوا ملاح. المرقو تاعنا اللي صيدناه البارح نوجدوا النار دوك يطيح الجمر ونشويوه ان شاء الله، والضربان هذاك اللي يبقى لنا منه ان شاء الله نشويوه اليوم ثانيت. دوك نستناو يطيح الجمر ونشويوه.